أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. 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 كمثل الذي استوقد نارا. كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلو नहीं है, ठीक है. مثلهم इसको मार्क कर लें. जो चीज़ों को बताती हूँ उसको ना ज़रा सा निशान लगा लिया करें और फिर जब आप घर जाके एक दफ़ा रिवाइज करें तो एक मरतबा उनको भी प्रैक्टिस कर लें अच्छी तरह से. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. फिर से ऊंची आवाज से. فلما أضاءت जी, ये जो हमजा है इसको अंडरलाइन करें, इसको वाज़ेह करें. फिर से فلما أضاءت ما حوله ما حوله حو ما حوله ذهب الله بنورهم. ذهب الله بنورهم. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. फिर से फिर से पढ़ें. फिर से
وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتركهم في ظلمات لا يبصرون